مع اقتراب المدرسة بزاف ديال les enfants ما عجبهمش الحال وكيتسائلوا شكون اصلا اللي اخترع هاد المدرسه. Alors المدرسه، les traces ديالها تواجدت منذ الاف السنين قبل الميلاد. بداية كانت عند مصر القديمه، و après في الهند، و après في الرومان، وكانت حكر على الارستقراطيين والطبقة الحاكمه. ولكن من بعد، بهذا الشكل العصري اللي متعارف عليه، تواجدت فرنسا في اواخر القرن 19، و exactement vers 1881 و 1882، من طرف le maire ديال فرنسا انذاك جول فيري، بحيث انه عمل على دمقرطة المدرسة، c'est-à-dire انها مفتوحة في وجه الجميع، فقراء، متوسطين، اغنياء، en plus la gratuité ديالها.